والاخوان نشاركوا معكم اخر اطلالة منا، ماشي اخر اطلالة كما نقولوا في هذا ال vlog هذا، نعاود نتلاقوا في vlog الثاني ان شاء الله. ما يبان والو. عندك الطيع، عندك الارض محفره. صال وحدي وراهم، صال وراهم. هم قاعدين. هذا فلوق اجواء ليليه، هذا ندير لكم جولة خفيفة ليليه. هدوء البحر، هدوء البحر. والله روح شم نروح. ميديتي راه بزاف ميديتي. شو ميديتي راه واد عليها، راه طالع فيديو كيما هكا مضبب يبان. ميديتي راه طايح ولا انا بروحي يعني نشوف الضباب. I could get through to you, don't know what to do to you. Anything حرة you say يسبح. will come off as wrong and you're not alone. صح القصب شكله هاي يقلب. بلا غدوه يسبح طابله. It's like we want the same وي كان دايرين، موجة كضرب عليه. ودايرين نهار كيسموه بحر بارد، نهار وقيلا نهار الجمعة، نهار السبت دايرين 28 درجة. هذا فلوغي اجواء ليليه، هذا ما كان هذا شغل، هذا قلنا لكم في الليل غير باش نمتعوكم بالهدوء تاع البحر. هذا ما كان، غادي ما نديرو فيه لا موسيقى لا كيسموه لا والو، مونتاج خفيف ما نكثروش فيه الشكيل. زاهية. تفوت عليا الماء. سبحان الله بحمده وتعالى. شو الضباب اللي راه ود على بالك كي تشوف هكا تشوف كي شغل بالك اكثر من اللي تشوفها في التليفون، هكا تشوفها بالك اقل من اللي تشوفها في التليفون. كاميرا. كاع طبت عاود ولد. Say it to my face, say it to my face. انا تبان لي اللي راني نشوف خير من النهار. الليل راني نشوف خير من النهار. نفخ كرعيك، نفخ برد. نكونطريت لي l'humidité بزاف، كي دير الضوء هكا ما يبانوش les couleurs والالوان هذو تاع الاضواء وهذو الصوالح، شغل يبان غير الضباب. كيما كتشوف بعينيك les couleurs، بصح في التليفون تضرب غير الضباب. على تبقى الضباب راه ياثر على الكاميرا. يبان لي بولفار شوية خاوي، نطلعوا فوق. ها طلعت نشوف بولفار. هاي باغي باش تلاقوا بصفيه كيف يتمشوا مع الشيطان مولين. آه. شكون يشرب لاتاي في الليل يطير له النعاس؟ مش اكثر من حرام الناس كانت قادرة تستعرف بيا ولا تستعرف شحال ناس. عندك zoom، الله يبارك، عندك zoom. راني غير ضباب، انا غير ضباب، حياتي ضبت. وصل في الليل، وصل في الليل. انت شوية ما يخدمش في الليل. انا والله اللي يرحي في الليل، انا ايفون وما ياخذش معايا الصوت في الليل. ها شروه محمد. هاي من اخوتي ما راش كاين ضباب، رانا قبضوكم فيديو شباب. قاوده قاوده. ها كافيتيريا شوف من هي تحت. راه هي وجراها كذا. ها وين؟ كان قالوا لنا بكري كنا نجيبوا لهم معانا من تحت. هذا ما يبيع. ما يبيع. راني حاكم على بالك باش راني نصور بال 4K. هذا مش كريم. ندير لكم vlog اجواء ليليه، حاجة خفيفه. boucher هنا جزار السعاده. اللوطة عندك فرق. ايه، دخلوا الطريقه، دخلوا الطريقه، دخلوا قاوده. ها هو ميسي راردا وانا مش عارف. هنايا كاين تاع الخضر، هلا بطريق طاكسيات تاع بورسعيد. ونحط لكم طاكسيات. هذه الطريق، هذا البولفوار هذا ولا الكورنيش، كل واحد كيف يقول له. هيا هذه هي البلاصة هنا. ها هو كاين محل خضار تاع خضرة هنايا، ها هو. اطلب ربي تجينا نحسه في الليل وصاي انس نرقدو، نوضو غدوه marche، نوضو نديرو فيه الضوء. باش ترقد. العنب ما شاء الله، اجود الانواع، دلاع، اللهم بارك. بالله. Pharmacie هنايا، قهوة هنايا، كاين محل تاع تليفونات ثاني ها هو ده هنايا، boucher ها هو ثاني boucher هنايا، ها هو ده boucher، موضع اي هنا، pharmacie ثاني هنا، تما لي كريد البلايص منا يا هاد الصوالح كاع خدامة، هادو مستلزمات هادو الاشياء هادو كاع خدامة. تاع تليفون هنا وتاع تليفونات، بحال الملابس هنا، شرطة تاع بحالها طلعوا. راهم يخلعوا هاد التروتينات هادو، ما تعرفش روحك يدخل فيك normal. مواد غذائية ثاني هنا. هيا نرقدو، نمشيو نرقدو دروك، نغسلو رجلينا. وين انس؟ دوبو، نديرو دوبو انس. هادي الواحد. هيا ها هي البلاصة. واحد احسن شيء في الواقع. وهنا الخد نجو للتقييم تاع ديك الدار تاع الكراء هذيك. شو كاين 700,000 اللي كانوا دايرين لها، وزيد فيها شغل، مش عارف ضو طفو خضرة، خضرة يطفو الضو ولا مانيش عارف هذه من عندهم بلاغ. فيها تانيك فراش ناقص، طويل كيما نقولو ضارب مدة ما يبان ما غاسليناش، يبان كيما نقولو ماشي نظيف داك الفراش اللي ترقد عليه ولا عفسة. من جهة الجو كيما نقولو اللي فيها لداخل الهواء، كاين كيما نقولو الدار تاع clim، صح clim شوية تبان ناقصة. زيد في سميه لي في ال chambre اللي كنا راقدين فيها انا ولد خالتي، فيها كيما نقولو courant d'air، الهواء يدخل فيها كيما نقولو تانيك حاشكم فيه الريحة تاع بخار les égouts، كيما نقولو ريحة قاوية. فيها humidité تانيك في الليل الهواء فيها مقطوع، سما نقول مع 3:30 4 هذيك يولي يدخل البرود، بصح شغل فيها courant d'air خانز فيه ريحة قوية. المهم.